شهر 7 سنة 2022 وانا قاعد في الامتحان. وكان الامتحان وقتها امتحان فيزياء، وبالذات بقول الفيزياء ان انا الحمد لله بعد عناء طويل مذاكر الفيزياء كويس وحلل دروسها كلها، وحلل مش بس نموذج امتحانات، لا ده كنت حلل امتحانات دروس كتير وحلل كمان نماذج كتير جدا في الفيزياء. المهم وانا بحل واذ فجأة تقف قدامي مسألة احس اني اول مرة اشوفها. فالحقيقة استغربت ازاي بعد كل ده احس ان انا اول مرة اشوفها، بالذات الفيزياء، لان الفيزياء لما بتقابل مسألة انت بتعرف ان المسألة دي في الدرس الفلاني، انا حتى ما كنتش فاكر الموضوع ده. بعد ما خلصت حل الامتحان وحليت كل تقريبا اللي كان واقف معايا، ما كانش باقي برضه غير المساله دي. قعدت في الامتحان اقول يا رب فكرني بخطوات الحل بتاعتها، يا رب يا رب، ده المستر شرحها فين دي. وإذ فجأة انا احس ان المستر تقريبا بيملي عليا الكلام بتاعه بالنص، وافتكر الخطوات بتاعت المستر بالنص بالظبط كاني شايف المستر قدامي. فالمهم طبعا ده كان توفيق وستر من ربنا ولطف رهيب. الحقيقه ان انا لما جيت احلل الموقف بعدها وافتكر طب هو انا ايه اللي خلاني او انا عملت ايه عشان مثلا اقدر افتكر المشهد بالظبط كده. ده حتى لسه فاكر المستر كان لابس تيشيرت لونه ساعتها، وفاكر المستر كان بيتكلم ازاي، وفاكر ان المستر كان بيعمل ايه ساعتها، وفاكر طريقه شرح المستر ساعتها كمان. ولما فكرت في الموضوع لقيت ان في حاجه واحده بس هي اللي عملتها، وهي اني كنت مركز تركيز شديد. فلو عايز تعرف ازاي تركز التركيز الشديد ده، وازاي التركيز مش بس قدر يفرق مع ناس في ثالثه ثانوي، لا ده قدر يخلي كمان ناس تكتب اسمها في التاريخ. كل الكلام ده هنشوفه في الفيديو ده، فركز عشان اللي جاي ممتع ومهم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الاخبار عامل ايه؟ معاك سيد السيد، والقناه هنا معموله مخصوص عشان تساعدك. والقيمه اللي بقدمها لك هنا في القناه بكل بساطه هي اني بجيب نص علمي معترف بيه، سواء كان كتب، مقالات، كورسات، او حتى مقولات، بالاضافه الى تجربتي وخبرتي، وبضرب لك الاثنين في الخلاط وهوب احلى عصاره فائده لعينك الجميله. فلو حابب فكره المحتوى اسمح لي اشاركك في رحلتك الممتعه. الحقيقه بقى لما باجي اتامل في الموقف اللي انا لسه حكي لك عليه من شويه ده، واجي اتامل في الغلطات اللي انا غلطتها تقريبا في كل امتحانات الثانوي، اكتشفت حاجه مهمه جدا، وهي ان 90% تقريبا من الغلطات اللي انا غلطتها ما هي الا بسبب نقص التركيز. سواء كان نقص التركيز ده في وقت المذاكره لما كنت بذاكر، سواء كنت في الدرس او حتى في البيت، او يكون نقص التركيز ده وانا بحل السؤال نفسه في الامتحان، سواء كنت مثلا ما عرفتش اكتب معطيات معينه، او ما ركزتش في راس السؤال، او ما قريتش الاختيارات كويس. كل الاحتمالات موجوده. وبقول يعني سبحان الله لو كنت ركزت في كل الغلطات اللي انا غلطت فيها دي، طبعا بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى ولطفه بينا، سواء في موقف زي ده او في كل حياتنا عموما، بقول يعني كان زماني ساعتها ممكن اطلع من اوائل الجمهوريه. الحقيقه ان الموضوع فضل شاغل بالي فتره طويله جدا، وبدات ساعتها ابحث فعلا ايه هي طرق التركيز، وازاي تقدر تركز وتخلي تركيزك 100% على الحاجه اللي قدامك. وانا بقلب وقع قدامي فيديو الراجل اسمراني عيونه سمراء. صوتي وحش بس ارجوك بلاش شتيمه، يعني بخف عن نفسي عشان انا قاعد في الاوضه لوحدي وبقالي ساعتين بصور. المهم لقيت الراجل ده بيقول انت عشان تقدر توصل لاعلى درجات التركيز الموجوده عندك في دماغك في ذهنك انت، يعني تخيل نفسك زيك زي اللي راكب موتوسيكل بالظبط، زيك زيه بالظبط، وانت سواء كنت بتشتغل او بتذاكر. هل تفتكر مثلا الشخص اللي راكب موتوسيكل ده ممكن مثلا يمسك الموبايل ويتصل بتاعه ويكلم حد، او حد تلاقيه بيسكرول على الفيسبوك مثلا؟ طب بلاش يا سيدي الموبايل، تخيل معايا هل ممكن مثلا اللي راكب الموتوسيكل ده يسرح 30 ثانيه، 30 ثانيه بس؟ عارف لو سرح 30 ثانيه ممكن يحصل ايه؟ خلاص يا باشا انتهت الحياه بيك كده. وكأن الفيديو ده كان صفعة، عارف يعني ايه صفعة؟ كأن حد دلك بالقلم اللي هو فوق فوق فوق. لا انا من عظمة الفيديو ده تقريبا سمعته 3 أو 4 مرات، الفيديو يخلص ويتكرر تاني، يخلص ويتكرر تاني، كان تقريبا دقيقة. تخيل الدقيقة سمعتها 4 مرات، عشان كده الفيديو ده اتحفر في ذهني لحد دلوقتي. ولما بحثت عن الراجل ده لقيته شخص يعني ايه، طلع عادي جدا، طلع مايكل جوردن. غالبا حضرتك ما تعرفش مين مايكل جوردن ده، بس خلينا نديلك عنه نبذه بسيطه خالص عشان تعرف احنا بنتكلم عن مين بجد. مايكل جوردن هو شخص عادي جدا، في فتره الجامعه بيلعب في دوري السله للجامعات الامريكيه، وقدر يكسب بالفعل مع جامعته البطوله كامله. عادي يا عم، موجوده وبتحصل. انا بابايا شخصيا كسب مع كليته دوري كره القدم للجامعات. ايه الجديد بقى؟ اقول لك ان الجديد ان من كتر عظمه وتميز مايكل جوردن، في نادي في دوري كره السله للمحترفين الامريكي انتدب مايكل جوردن من الجامعات وخدوه ونقلوه فعلا الدوري المحترفين، والنادي ده كان اسمه شيكاغو بولز. والحقيقه ان نادي شيكاغو بولز كان من الانديه اللي تقدر تقول عليها كده كل سنه بتحارب على الهبوط. بس من ساعه ما جه مايكل جوردن وحصل شيء رهيب جدا. تخيل معايا النادي اللي بيحارب على الهبوط وكل احلامه ان هو يعدي نص جدول الترتيب في الدوري، تخيل يكسب 3 بطولات NBA ورا بعض متتاليه، وتكون تقريبا اول مره تحصل في التاريخ. والكلام ده بعد مين؟ بعد ما جه واحد اسمه مايكل جوردن. الحقيقه ان انا لحد هنا بس اكون عايز رسمت لك احنا بنتكلم عن مين بس، وبنتكلم ازاي الشخص ده قدر يحفر اسمه في التاريخ. مايكل جوردن ده بالمناسبه اللي هتلاقي تلت العالم تقريبا لابس كوتشياته والبراند بتاعه مع شركه نايكي. مش بعيد تكون انت شخصيا عندك الجزمه بتاعته شهيره نايكي اير جوردن.
احيانا لما سأل مايكل جوردن ازاي قدرت توصل للعظمه دي في كره السله، قال انا بس كنت بعمل حاجه واحده بس، مش هتخيل لسهولتها. انا كنت بحاول وبركز اني العب كره السله بافضل طريقه ممكنه. متخيل الشيء البسيط ده، السهل الممتنع، الشيء البسيط ده بس قدر يخلي مايكل جوردن تقريبا الاعظم في تاريخ كرة السلة في العالم اكمل. ولما بحثت انا بقى عن طرق التركيز، لقيت تقريبا في 5 حاجات مشتركين في كل حاجة انا قريت عن التركيز بالذات. اول حاجة لازم تعملها هي انك لازم تحط لنفسك هدف يكون بعيد المدى. وفي حالتك انت بقى في ثالثه ثانوي، فانت لازم يكون عندك مثلا الهدف بتاعك انك ترفع راسك وراس اهلك بالنتيجه، وانك تخش الكليه اللي انت كنت عايزها. فبرجع بالزمن كده بقول يا سبحان الله، والله بشكل فطري كان الموضوع ده فعلا هو اللي بيحركني، هو اللي كان بيحركني فعلا. كل يوم وانا بصحى من النوم انا ما ببقاش قادر اصحى، وبالذات تيجي في الشهور اللي احنا فيها الاخيره دي. انا عارف ان دي بتبقى اكتر شهور متعبه ليك في ثالثه ثانوي تقريبا، بس والله العظيم كل يوم كنت بصحى كأن اللي هو 99% مني وخليك نايم يا عم، والله الجو برد وبتاع والدنيا قرف، بس انت ال1% هو اللي بيحركك ويخليك تقوم وتكمل، ويخليك تقول مهما كانت الظروف والله العظيم هكمل وهعمل اللي عليا للاخر. اما بقى بالنسبه لتاني حاجه، فهي انك هتبدا تقسم الهدف الكبير ده على شويه اهداف صغيره، بحيث انك مثلا تقول انا والله عايز اجيب مثلا مجموع معين، ايا كان المجموع ده يا عم، قول فوق 90%، فوق ال 95%، زي ما تحب. هتقول مثلا انا محتاج اقفل 4 5 مواد مثلا، المواد دي ما ينفعش اضيع منها ولا درجه، وده الماده اللي في الاخر فانا سايب فيهم هامش غلطات معين، عارف ان دايما بغلط فيهم. مثلا على سبيل المثال، انا من المواد اللي عايز اقفلها هي هتبقى الفيزياء، فتقول والله انا مثلا هاجي احل في الفيزياء دي، هفهم فيها كل درس كويس جدا، ادي اول تارجت، اول هدف انا بقسمه لحاجات صغيره اهو. تاني حاجه اني ابدا احل على كل درس مفصل. تالت حاجه اني بعد كده ابدا احل نماذج وامتحانات شامله على المنهج. واخر حاجه اني ابدا احلل غلطاتي، سواء كان في امتحانات الدروس او في امتحانات الشامله على المنهج دي، وابدا اعرف انا بغلط فيه عشان ما اجيش اغلط فيه في الامتحان، وابدا اركز في نقط ضعفي واشتغل عليها وقويها. الحقيقه ان الحاجتين اللي انا اتكلمت معاك فيهم او النصيحتين اللي اديتهم لك دلوقتي هم يدخلوا تحت حيز التخطيط. اما بالنسبه للتنفيذ، فهل تفتكر ان انا ممكن اسيبك؟ لا والله يا برنس. وانا بكتب الحلقه لقيت ان ال3 حاجات الجايين مرتبطين ببعض ارتباط يعني تقدر تقول وثيق شويه، اني سميتهم تحت مسمى، اكيد انت اول مره تسمعه لان تقريبا لسه مالفه دلوقتي وانا بكتب. ال3 حاجات دول جمعتهم لك في مثلث وسميته الفوكس تراينجل. ببساطه كله اضلاعه يتكون من التايم مانجمنت، eliminate distractions، limit مالتي تاسكينج. حرصا على وقتك الغالي والثمين، فانا هتكلم بس في نفسي عن كل واحد منهم. اما بالنسبه لو انت عايزني افصل فيهم فاكتب لي تحت في الكومنتات. اول حاجه وهي تايم مانجمنت او تنظيم الوقت. باختصار شديد في تنظيم الوقت، فانا عايز اقول لك نصيحتين بالظبط. اول حاجه هي انك تبدا تقسم المواد عندك على حسب الساعات الموجوده عندك في اليوم. فانت مثلا على حسب بقى انت هتذاكر قد ايه في الماده دي، فممكن مثلا تديها ساعتين او 3 او 5 او 8 حسب انت هتذاكر فعلا قد ايه. فانت مثلا هتذاكر درس واحد اللي انت خدته في الحصه غير لما تذاكر فصل كامل. في حاجه في الوقت هي انك تبدا تقسم فترات مذاكرتك ل 25 دقيقه 5 دقائق راحه، 25 دقيقه مذاكره 5 دقائق راحه. والتقنيه دي اسمها بومودورو تكنيك. بغض النظر عن اسمها، انا عايزك بس تركز على محتواها، بحيث انك تقعد 25 دقيقة كأنك فعلا قاعد عليهم بتركيز 100% وفعالية 100%، عشان تقدر تجدد طاقتك كل شوية. بس بعد كده لما توصل مثلا لكم من مذاكرة بلق يكون كويس، مثلا 6 ل 8 ساعات، تبدأ ساعتها تاخد من نص ساعة لساعة مثلا راحة بقى كاملة يا عم. اما بالنسبة لتاني حاجة، فهي انك ليميت مالتي تاسكينج. يعني ايه؟ يعني انك بكل بساطة لازم تكون بتعمل حاجة واحدة بس في الوقت دلوقتي. انت دلوقتي المفروض ما ينفعش تكون بتذاكر حاجه معينه وبعد كده تبدا تفكر في ماده تانية، ده ما لحقتش، نسيت الواجب بتاع الحاجه دي، فتروح تعملها وبعد كده ترجع نفس الماده، او تروح مشوار مثلا وبعد كده تيجي تكمل نفس مذاكره الماده. انت المفروض تكون بتخلص تاسك وتخش اللي بعدها، تاسك وتخش اللي بعدها. وده اللي بيساعدك، هي تو دو ليست بتاعتك، هي انك عارف اليوم ماشي ازاي، فبالتالي مش بتبدا تشغل بالك وذهنك بالحاجات اللي بعد كده، فاهمني؟ فانت ساعتها هتبدا تركز في حاجه واحده بس، او عشان انت عارف انك هتخش اللي بعدها لحد ما تخلص، لانك عارف انك ماشي على نظام معين. اما بالنسبه لاخر حاجه، وهي انك تبدا تركز على انك تعمل eliminate الديستراكشنز. يعني ايه؟ يعني تتخلص من المشتتات اللي موجوده عندك في حياتك. واهم طبعا المشتتات لو هنتكلم عنها يبقى مين يا معلم؟ الموبايل بتاعنا. الموبايل بتاعك دلوقتي هو تقريبا اكتر مشتت بالنسبه لك. وانا من موقعي هذا هبدا اشجعك واقول لك ان انا يا عم هبدا معاك تحدي حلو كده لحد ما تخلص الثانويه كلها، وهي انك تقفل موبايلك في اول يوم، ما تفتحوش غير لما تخلص نص التو دو ليست بتاعتك. صدقني والله هتحس بكميه تركيز رهيب هتشكرني عليها، انا متاكد والله هتيجي تشكرني عليها لو بس انت جرب الموضوع ده. وفي بقى هتيجي تقول لي والله انا دلوقتي بذاكر على الموبايل، اقول لك
اقول لك ان عندك في كذا تطبيق تقدر تقفل بيهم التطبيقات اللي بتشتتك، دي حاجه. الحاجه التانيه انك ممكن تنزل فيديو عندك على الموبايل، وسواء كنت انت بتسمعه فين، او ممكن حتى تقفل النت موجود عندك في البيت. الكلام ده صدقني هيوفر عليك كميه تركيز رهيب رهيب رهيب. ولو انت لسه بقى محتار في النظام اللي انت عايز تمشي عليه الفتره الجايه، فالفيديو بتاع شهر 4 يفوتك ليه؟ لان في نظام مهم جدا تمشي عليه. هسيب لك اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. كده اكون وصلت معاك لنهايه الفيديو. ساعد صاحبك عشان ربنا يساعدك، وابعت له الفيديو ده، او اشرح له انت ازاي يقدر يركز ويبقى عنده اكبر فعاليه من الوقت اللي بيقعده على الكتاب. اهم حاجه بالنسبه لي ان الفايده تنتشر وتعم على الكل. زي ما بيقول باسم سمره، باي من غير سلام.